يا مصر فيك العجب، كل التناقضات فيكي. كنا زمان عايشين بالفطرة، كان كل شيء فيكي بسيط وجميل. كانت فيكي روح الأسرة، روح عم محمد وعم جرجس وعم خليل. كنا عايشين فيكي من غير ما نحسبها. كنا أطفال وشفنا فيكي اللي بنحكيه لولادنا وأحفادنا دلوقتي. ما كانش فيكي نت ولا فيسبوك ولا واتساب ولا ماسنجر. كان الابن يسأل على أبوه، كان الأخ بيروح لأخوه، كان الصديق بيود صديقه ويسأل عليه. كان التواصل فيكي في قعدات السمر بين الأهل والأصحاب والخلان. أصبح التواصل فيكي شات وكتابة من خلف شاشة زجاج ما فيهاش روح ولا إحساس. كانت فيكي لمة العيلة والصحبة الجميلة، كانت فيكي المشاعر محسوسة وملموسة. كل شيء فيكي كان له طعم تاني. حتى السياسة فيكي كانت وطنية، مش كلام وهجوم وسب وشماتة ما تحسش فيهم الإخلاص. كان فيك العمل هو الأساس، كانت النفوس راضية والوجوه مبتسمة والقلوب صافية. كانت المحبة فيكي هي الأساس. لكن مهما تغيرتي يا بلدي هتعيشي في دمي. ما انت بلدي، ما انت بلدي اللي بحبها وبعشق تراب أرضها.